بسم الله الرحمن الرحيم حميم تنزيل الكتاب من الله عزيز الحكيم ما خلقنا السماوات والأرض وما بينهما إلا بالحق وجعل المثل والذين كفروا أما أنذروا مخرجون قل أرأيتم ما تدعون من دون الله ماذا قالوا من أرض أم لم شكرا في السماوات أيتوني كتابا من قبل هذا أو أثارات من العلم إن كنتم صادقين ومن أضل مما يعبد من دون الله من يستجاب له إلا يوم القيامة وهم عن دعائهم خالفون وإذا حشر الناس قالوا لهم أدعاء قالوا بعضهم كافرين وإذا تتلى عليهم آياتنا بينات قال الذين كفروا الحق لما جاءهم سحرمون أم يقولون افتراها قل إن افترينا إلا الله وهو أعلم بما تفزئون فيه كفى به شهيد بيني وبينكم وهو الغفور الرحيم قل ما كن بعدهم من رسول وما أديرا وما يفعل ولا بكم إن نتبع إلا ما يوحى إلي وما أنا مبين قل أرأيتم إن كانوا من عند الله وكفرتم به وشهيد مما بني إسرائيل على مثله فآمن واستكبر إن الله لا يهدي القوم الظالمين